السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة الهجرة إلى كندا أو Immigration to Canada. في أغلب الفيديوهات كنتكلم باللغة العربية الفصحى. في هذا الفيديو خصوصا غادي نحاول نتكلم فقط بالدارجة، لأن هذا الفيديو كيهم الناس اللي ساكنين في المغرب أو في تونس، وهما كاملين كيفهموا اللغة الدارجة أو اللهجة الدارجة. في هذا الفيديو جبت لكم واحد الفرصة لا تعوض بالنسبة للناس اللي بغاو يمشيو لكندا، وخاصة اللي بغا يمشي للكيبيك. وزاره الهجره ديال الكيبيك منظمه واحد لا ميسيون دو ريكروتمون، دي جورني دو ريكروتمون، يعني الناس غيجيو من كندا للمغرب ولتونس باش يريكروتو دي بيرسون اللي عندهم واحد سيغتان بروفيل غنذكرهم من بعد. هاد لا ميسيون ديال الريكروتمون غتكون من 20 سبتمبر حتى 22 اكتوبر 2021، اي من شهر 9، من 20 شهر 9 حتى 22 شهر 10. وهاد لي جورني ديال الريكروتمون خاصه بالناس اللي ساكنين في المغرب واللي ساكنين في تونس، او اللي عندهم جنسيه مغربيه واللي عندهم جنسيه تونسيه. لي بروفيل اللي مطلوبين في هذا الفيديو استسمح، لي بروفيل اللي مطلوبين في هذه لا ميسيون غتجي اكثر من 70 اونتربريز، اكثر من 70 شركه كيبيكواز اللي كيخدموا في هذا لي سيكتور، في هذا لي دومين هادو. الدومين الاولاني هو التكنولوجي دو لانفورماسيون، يعني كل ما يتعلق بالانفورماتيك، البروغراماسيون، ديفلوبمون انفورماتيك، الديزاين اتسيتيرا. غنشوفوا لي زوفر دومبلوا من بعد. المانيفاكتوريي يعني لي زوزين ديال التكستيل، ديال الصباغه، ديال شحال من حاجه، توت الناس اللي كيخدموا في لي زوزين. ليمين الناس اللي كيخدموا في المناجم حتى هما مطلوبين هنا. ترونسبور ماريتيم البحاره، ولا الناس اللي كيخدموا في لي باطو، ولا البيرسونيل ديال الباطو، ولا لي ميكانيسيان ديال الباطو اتسيتيرا. الصياده، لا سونتي بيان سور اوسي، لي انفيرميي، لي ميدسان، لي زيد انفيرميي، لي فارماسيان، كاع الناس اللي خدامين في مجال الصحه. لاغرو اليمونتير، كاع الناس اللي خدامين في المجال ديال لاغرو اليمونتير ديال التغذيه. واخيرا لا ريستوراسيون، يعني الناس اللي خدامين في لي ريستورون، في لي زوتيل، لي كويزينيي، لي سيرفور اتسيتيرا. وباش نشاركوا في هاد لي جورني دو ريكروتمون، دابا غنمشيو غنوريكم كيفاش التسجيل. غنحط لكم رابط التسجيل والرابط باش تقلبوا على الكود ديال لا بروفيسيون ديالكم. بالنسبه اللي ما عرفهاش غندوزو ليه حالا. بيان سور خص اللي بغى يشارك في هاد لي جورني خصو يتقيد. بالنسبه لاخر اجل ديال التسجيل في لي تكنولوجي دانفورماسيون هو 13 اوت، يعني 13 في شهر 8 اخر اجل ديال التسجيل بالنسبه للناس ديال الانفورماتيك ديال التكنولوجي دو لانفورماسيون. بالنسبه لي زوتر بوست الاخرين كاملين خصهم يتسجلوا قبل من 30 جويي. يلا دابا نمشيو باش نوريكم طريقه التسجيل. دابا غنبداو عمليه التسجيل. كنمشيو لهذا الموقع هذا اللي غادي نديرو في صندوق الوصف اسفل الفيديو، في صندوق الشرح. كنمشيو لسانسكرير وكندخلوا المعلومات اللي مطلوبه منا. المعلومات اللي كيطلبوا هي الايميل، اسم المستعمل، كلمه السر، كنعاودوا كلمه السر وكندخلوا هذا الكود هذا. دونك كندخل الايميل، من بعد اسم المستعمل غندير هذا اسم المستعمل هذا، كلمة السر، كنعاودو نكونفيرميو لو مود باس وكنكتبو هذا الكود. من بعد كنضغطو على سانسكرير.
بطبيعه الحال غتخرج لينا هاد الصفحه هادي اللي فيها المعلومات ديال الكونفيدونسياليتي، شروط التسجيل اللي بغى يقراهم انا ديجا قريتهم. كنجيو لاسفل وكنكونفيرميو هنا واش جو سوي كونديدا او بيان كونديدات، واش مترشح او لا جو سوي امبلويور تراديكتور. اغلبيه غيكون كونديدا، دونك كنكوشي بلاصه ديال كونديدا. من بعد كنجي لتحت وكنكليكو على كونتيني. من بعد كنمشيو لهاد صفحه البروفيل، كندخلو لي زانفورماسيون المعلومات الشخصيه، الاسم العائلي، رقم الهاتف، اللغه توقيت المستعمل، الانديكاتيف ديال البيي، وكنضغطو على ميتر اجور. غنعمر دابا انا المعلومات وغنضغط على ميتر اجور. من بعد ما كنديرو ميزاجور كنضغطو على اكوي باش نرجعو للصفحه الرئيسيه، وكتخرج لينا هاد الصفحه هادي. في هاد الصفحه هادي كاينه بروفيل دو كومبيتونس. Bien sûr que vous devez d'abord compléter votre profil de compétences pour pouvoir vous inscrire. يعني خصنا نعمرو اولا هاد البروفيل دو كومبيتونس. من بعد ما كنعمرو هاد البروفيل دو كومبيتونس كنمشيو لهاد الانسكريبسيون باش نختاروا الايام اللي خدامه لينا او الايام اللي بغينا فيها ندوزو لونتروتيان الى تقبلنا. وهنا كيكونوا فيه لي زوفر دومبلوا باش نبوستوليو لي زوفر دومبلوا، نختاروا لوفر دومبلوا اللي مناسبه لي كومبيتونس ديالنا، مناسبه للخدمه ديالنا وندفعوا ليها. وفي هذه البلاصه الاخيره بيان سور كيكون فيها من بعد ما كنبوستوليو كنبقاو نفيريفيو واش تقبلات لا كونديداتور ولا ما تقبلاتش ايتترا. هذه هي ديال لو سويفي دو دوسيي. الكالندري باش يعطي لنا الاوقات فاش كاينين لي زيفينمون. دونك اول حاجه خصها دار هي كنمشيو للبروفيل دو كومبيتونس وخصنا نعمروه، وهادشي اللي غندير دابا. نكليكي على بروفيل دو كومبيتونس باش نعمرو. دابا ملي دخلنا لهاد الصفحه ديال البروفيل دو كومبيتونس كيخرج لنا هاد الميساج: votre CV n'est pas complété, vous devez avoir au moins une formation, une expérience de travail. باش نقدروا ندفعوا على كونديداتور خصنا au moins نعمرو لا فورماسيون و expérience de travail au moins وحده. دونك هنا في البروفيل دو كومبيتونس كيكون عندنا لي زانفورماسيون جينيرال خصنا نعمروهم. من بعد كندوزو كنعمرو لي زانفورماسيون على الخدمه على البروفيسيون. من بعد ليكسبيريونس اللي عندنا، لا فورماسيون القرايه اللي قرينا، لي كومبيتونس لينغويستيك بخصوص الفرنسيه والانجليزيه اللي هما اللغتين الرسميتين. وهنا كنامبورتيو السي في ديالنا سو فورم بي دي اف و ليتر دو موتيفاسيون الى كاين. دونك اول شي حاجه غنعمرها غندير لو بيي اللي هو في هذه الحاله الماروك. ريجيون دو ريزيدونس نتسنى شويه. ريجيون دو ريزيدونس بيان سور ماروكنيت. لا سيتويانتي ماروكان. وما ننساوش بلي هاد ليزيفينمون راه خاصين بالمغرب وبتونس، يعني اللي ما كاينش في المغرب ولا في تونس راه ما غاديش يقبلوا ليه لا كونديداتور ديالو. لو جروب داج، هنا لو جروب داج واش بين 25 34 من 18 24. في هذه الحاله عندي انا بين 35 و 44. لو سكس بما انه التسجيل ماشي ديالي غندير سكس فيمينا، نتوما على حسب السكس واش ماسكولين ولا فيمينا. لو كود زيب 8958 58. Vous êtes présentement demandeur d'emploi ou بلا اون امبلوا. الا كنتو هاد الساعه خدامين كديروا اون امبلوا، الا كنتو يلاه كتقلبوا على امبلوا غديروا دوموندور دومبلوا على حسب الحاله ديالكم. بيان سور هنا شي اسئله كيطلبوهم فقط على حسب لي ستاتستيك ديالهم هما. Pouvez-vous transmettre des informations sur l'immigration du Québec? Non, dire oui. Pour vous transmettre des informations sur les autres activités, dire oui, باش يخبروني des autres activités. Pour réaliser des études, oui. Est-ce que c'est votre première participation? C'est ma première participation. هي واش اول اشتراك في هذه جورني كيبيك؟ الا كانت ماشي اول مره كديروا نو. Au moment de remplir ce formulaire, avez-vous entamé ou terminer une procédure en vue d'immigrer? Non. بالنسبة للناس اللي ديجا عندهم دوسيي ديميغراسيون راه غيديروا ايكوشي وي. Désirez-vous recevoir des courriers pour vous informer des nouvelles? غندير وي.
Ensuite, on va cliquer sur le bouton enregistrer. Bien sûr, من بعد ما عمرنا les informations générales, la case الثانية هي la case ديال profession. سنعمرو la profession actuelle, إلا كانت la profession اللي كنديرو دابا. Autre profession, إلا كنا ديجا خدمنا في شي خدمة أخرى. Bien sûr, وكنعمروها. Donc, أول حاجة غنعمر la profession actuelle. نكليكي على recherche. إلا ما كنتش عارف الكود ديال la profession. اولا كنكليكي هنا باش نجبد لا بروفيسيون. بيان سور بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الكود كيمشيو لهذا الموقع راه محطوط في صندوق الوصف باش يجبدوا لو كود ديال لا كلاسيفيكاسيون ناسيونال. هذا الموقع راه محطوط في صندوق الوصف. دونك دابا لا بروفيسيون هي كويزينيي. وغندير لا ريشيرش. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش لو كود ديال لا بروفيسيون ديالهم، هنا لو كود هو 63 22. دونك غنجي لهنا غنكتب 63 22 وغنغوشيرشي وغتخرج لي لا بروفيسيون اللي هي كويزينيير. دونك جو لا سيليكسيون. الا كانت عندكم اوتر بروفيسيون غديروها هنا. دونك هنا غندير اجوتي باش تزاد وغيطلبوا مني لي ريفيرونس. تسمح هنا غندير اجوتي. Comment avez-vous entendu parler des journées Québec. دونك كيفاش عرفت بلي هاد لي جورني كيبيك كاينين؟ بيان سور غندير واش يوتيوب فيسبوك ولا اشنو هو لو مويان باش عرفت بلي راه كاينين هاد لي جورني ouvertes. Journée de recrutement plutôt. Connexion شوية ثقيلة. دونك غنعاود اجوتي وغنستي لا ريفيرونس. انا عرفت من لي ريزو سوسيو. دونك réseaux sociaux. Enregistrer. من بعد كنجي لهنا وكندير enregistrer باش ندوز المرحلة. دابا من بعد ما عمرت هاد البروفيسيون كندوز لا تروازيام كاز اللي هي ليكسبيريونس بروفيسيونيل. خصني نزيد ليكسبيريونس بروفيسيونيل اللي كاينه. كنكري على اجوتي. هنا كنكتب اسم المشغل، لا فونكسيون، لا دات دو ديبي، لا دات دو فان، وبيان سور هو اوتوماتيكمون كيعطينا لا ديوري. وكندير هنا لي طاش برينسيبال رياليزي. شنو كندير برينسيبالمون في هاد لو طرافاي. دونك غنكتب الاسم ديال لومبلويور اللي هو اوتيل Agadir Maroc. La fonction voit cuisinière. من بعد la date de début. غنختار هنا la date de début اللي هي من 2010. غنكليكي على l'année من 2010 من ديسمبر 2010 حتى janvier 2017. janvier 2017. donc نختار البروميير. je m'excuse ما قريتش هنا من 2010 en décembre 2010, dès le 1er décembre 2010 jusqu'à 2017. Janvier 2017. 1er janvier 2017. Bien sûr, automatiquement يحسب لي la durée d'emploi ولا يحسبها. وهنا كنكتب لي تاش برينسيبال اللي كنت كندير. انا ديجا كتبتهم غندير كول. وفي الاخير كنجيو كنضغطو على enregistrer وكندوزو للمرحله المهم.
من بعد ما كليكينا على enregistrer فها هي الفورماسيون كتزاد هنا. دونك ها هو l'employeur, la fonction de début, de fin, la durée en mois. Bien sûr il a عندنا شي expérience اخرى غنضغطوا على ajouter ونزيدوا l'expérience اخرى ونزيدوا les expériences كاملين اللي عندنا. الا جينا لتحت عندنا هنا URL ديال البورتفوليو بالنسبه للناس اللي عندهم ان بورتفوليو. ensuite تنكليكيو على enregistrer. بالنسبه لي انا هنا نسيت ما درتش لو نومبر داني ديكسبيريونس دونك ما بغاش الفورمولا كتفاليدا غادي غير نزيد لو نومبر داني ديكسبيريونس 6 ans. ensuite غنعاود ندير enregistrer et c'est tout. دابا تندوزو للمرحله الرابعه بعد ما سالينا ليكسبيريونس. دابا كندوزو لا فورماسيون اي دي ديبلوم اللي عندنا. كنجيو لهنا كنكليكو على اجوتي وكيعطينا هاد لاباج هادي. لاباج غنديرو السميه ديال لا فورماسيون بيان سور واش دكتوراه واش ماستر واش فورماسيون سبيسياليزي واش ليسونس 4 ans ليسونس 3 ans etc. انا عندي ليسونس 3 ans. domaine lié à la formation études françaises. l'établissement ها هو نكتبو. وبالنسبة للفيل لو lieu de formation Agadir Maroc. دونك هنا l'université. من بعد غنكليكي على اجوتي باش تزاد هاد لا فورماسيون. بالنسبة للناس اللي عندهم دوطخ فورماسيون غيزيدو لي زوطخ فورماسيون اللي عندهم. اللي عندكم دي سيرتيفيكا ماشي دي فورماسيون دي سيرتيفيكا باغ اكزومبل شواهد اللي تعطات لكم في الخدمه ديالكم غديروهم هنا. ديروا اون ليست وفي لافان غتجيو غديروا enregistrer باش نمروا للمرحله المواليه. دابا كنمروا للمرحله ما قبل الاخيره اللي هي لي كومبيتونس لينغويستيك اللي كنعمروا فيها المستوى ديالنا في اللغه الفرنسيه واللغه الانجليزيه. فرنسيه parler donc français parler avancé, compréhension avancée. في الحالة ديالي أنا كلشي avancé. بالنسبة للإنجليزية فقط intermédiaire. intermédiaire. bien sûr كتعمروا اللغة اللي عندكم. وبما أنه هاد لي جورني اوفيرت ديال لي زومبلويور كيبيك فالشخص لابد أنه يكون عنده مستوى جيد في الفرنسية باش يكونوا الحظوظ ديالو مزيانين. الا كانت الانجليزيه حتى هي كاينه مزيان. الا ما كانش ماشي تو لي زومبلويور كيطلبوها بيان سور في الوصف ولا ديسكريبسيون ديال لوفر دومبلوا راه كيكون مستوى ديال اللغه اللي طالبين سواء في الفرنسيه او في الانجليزيه او اللي طالبينهم بجوج. دابا كنضغطوا على انجستري باش ندوزو للمرحله. في هذه المرحله الاخيره خصنا نابلوديو او نامبورتيو السي في ديالنا ولو ريزولتا ديال تيست دو لونغ. الى دوزنا شي تيست ديال اللغه سواء الايلتس بالنسبه للغه الانجليزيه او التوفل بالنسبه للغه الانجليزيه او تي سي اف دالف ديلف تي او اف اي تيست ديال اللغه حيت الكيبيك كيقبلوا جميع لي تيست ديال اللغات. دونك نابلوديوهم هنا باش لي زومبلويور يعرفوا النيفو ديالنا ديال اللغه. ايضا هنا كنكتبوا فيه لا ليتر دو موتيفاسيون. ليتر دو موتيفاسيون ديالنا كاينين لي زيكزامبل سور انترنيت موجودين حيت كاينين دي زومبلويور اللي كيكزيجيو هاد لا ليتر دو موتيفاسيون. دونك سي ميو اننا نديروها هنا. بيان سور غناخذ انا لي فيشيي هما الاولين تيب دو دوكيمون. دونك هنا غناخذ الاول سي في. ها هو لو سي في غنامبورتيه اوبن pour un 2 ajouter le CV. Donc ajouter le CV. نتسنى واحد شويه تيتاجوتا. ها هو لو CV تاجوتا. دونك لا ميم شوز غنديرها بالنسبه l'attestation IELTS. نكتب هنا type de document
else وغنأجوتيه حتى هو. نعاود نختار نتسنى واحد شويه. في حالة إلا تعطل ندير كاع أنا أنيولي ونعاود نأجوتي الأيلتس نتسنى حتى يتأجوتا. دونك ها هو لو دوزيام فيشيي. بيان سور ماكسيموم 3 فيشي، دونك منقدرش نزيد كتر من 3. دونك هنا غادي نزيد التيست ديال اللغة الفرنسية تي اف. دونك تي اف وكنأجوتيه حتى هو. تي اف وفي الاخير اللي كنزيد لي فيشي بثلاثه كنهبط لتحت وكنضغط على انغوجيستري باش نفاليدي لو بروفيل دو كومبيتونس. من بعد غنكون ساليت لكم بروفيل دو كومبيتونس كامل كندوز كنرجع لا كانديداتور باش نبوستولي بور دي زوفر دومبلوا. دابا ملي سالينا مع لو بروفيل دو كومبيتونس غادي ندوزو لا دوزيام ايتاب اللي هي لانسكريبسيون اون ديفينمون باش نختارو لي جور اي لي دات اللي مناسبين لنا باش ندوزو فيهم لونتروتيان. بيان سور بالنسبه للناس اللي خدامين، اللي ما خدامينش يحاولوا يختاروا توت لي دات فاش ما سهل الله. دونك غنكليكي على انسكريبسيون باش ندخلو ونختاروا لي دات. دونك من بعد ما كندخلوا لي دات غنلقاو 3 بارتي كاينه ديال ماروك تونيزي. هادي لي زانسكريبسيون ديال لي جورني اوفيرت ا ديستانس. هادو بالنسبه لتونيزي لي جورني اوفيرت سور بلاص. هادو بالنسبه للماروك لي جورني اوفيرت سور بلاص. غنبدا ب ا ديستانس ماشي اللي ما كانتش سور بلاص يعيطوا عليا في ا ديستانس اولا يعيطوا على لا بيرسون اللي كنعمر ليها لو بروفيل ا ديستانس. دونك هنا كما كتشوفوا بوغ لي زيفينمون اللي هما اون لين في لا فيل ما محددينش اش من فيل كاينه. هنا كاينه لا جورني دو ليفينمون من 2 اكتوبر حتى 8 اكتوبر، الساعه من 7 حتى ل 3 بيان سور اور مونريال. خصنا نشوفوا اش من وقيته بالنسبه للتوقيت ديالنا حنا. ملي كيعجبنا شي ايفينمون كنكليكو على لو بلوس باش يتاجوتا، كنضغط على غوتور باش نرجع للقائمه السابقه. الان رجعت للصفحه ديال الانسكريبسيون. كتشوفوا هنا بانه ديال اون لين صافي مشات مابقاش كتبان في لا ليست. دابا غنعمر ديال خاصه بالماروك. ديال تونيزي ما نقدرش نعمرها حيت ما كاينش في تونيزي، دونك غنعمر ديال الماروك. وبنفس الطريقه هنا كتشوفوا لا فيل. هنا عندنا لا فيل هي مراكش فاش كاين ليفينمون. الجورني ديال ليفينمون ها هما من 12 حتى 22. توقيت بيان سور توقيت هنا دايرين توقيت المحلي يعني توقيت كازابلانكا التوقيت المغربي حيت غتكون جورني سور بلاص. دونك ما بين الوحده حتى للسته. نفس الطريقه غنعمر غنأجوتي لي زيفينمون ومن بعد غنكليكي على غوتور باش نرجع نبوستولي بوغ لي زوفر دومبلوا اللي مناسبيني. دابا كتشوفوا هنا من بعد ما ساليت لانسكريبسيون لي زانسكريبسيون ديالي كيكون هنا كيتزادوا لي هنا لي زيفينمون لا دات دو ديبي لا دات دو فان واش ولي دات بالضبط. كندوز الاوفر دومبلوا باش نبوستولي بوغ لي زوفر دومبلوا اللي مناسبين. دونك غنكليكي على هنا وندخل لو منو ديال لي زوفر دومبلوا. دونك هنايا كتشوفوا لي زوفر دومبلوا اللي كاينين. عطا الله لي زوفر
بزاف ديال لي باج. وبيان سور نقدروا نستعملوا الفلتر par la CNP par la classification nationale باش نافيشيو غير ديك لا بروفيسيون اللي بغينا، اولا par secteur par exemple afficher غير ديال la restauration hôtellerie restauration tourisme. la mission واش نافيشي غير ديال المغرب ولا افيشي ديال المغرب وتونس، يعني افيشي غير هذوك اللي كاينين اون ليني ولا نافيشي غير هذوك اللي كاينين في مراكش. دونك نستعمل لي فلتر. انا غادي ندير par la CNP. la CNP نختار ديال لي كويزينيي و لي كويزينيير ونكليكي على فلتري نشوف لي زوفر اللي غيخرجوا. دونك هنا ها هما لي زوفر ديال بالنسبه للكويزينيي. كاينين 3 زوفر، كاين هاد لوفر هادي وهاد لوفر الثانيه وهاد لوفر الثالثه، وغنحاول انني نبوستولي ليهم كاملين. نجي اجوتيهم الفافوري. بيان سور هادي فيها 2 بوست، هادي فيها 4 بوست، هادي فيها 5 بوست، وخاصين كاملين بلي ماروكان او بيان لي بيرسون ريزيدونت او ماروك. دونك نكليكي على هاد لوفر هادي ونمشي نبوستولي ليها. هذه هي الديسكريبسيون ديال لوفر. هنا كتشوفوا بو بوستولي vous avez jusqu'au 31 في شهر 7. دونك اخر اجل ديال باش نبوستولي هو 31 في شهر 7. هنا كيديروا لو نومبر دومبلويي في هاد لا سوسيتي، ها هي السميه ديال لا سوسيتي، لو لوغو، لو نومبر دومبلويي، برينسيبال سيكتور داكتيفيتي هو ريستوراسيون افيك بيرمي d'alcool، برينسيبال اكتيفيتي، numéro de référence، كاع لي زانفورماسيون. ها هو لو ليو دو ترافاي جونكيير، هاد لا فيل جونكيير، سيكتور اوتيلري. وهنا داكشي اللي طالبين، ديبلوم ديتيد بروفيسيونيل. ها هي ديسكريبسيون ديال لوفر، اشنو غيدير الشخص اللي غيخدم. وبيان سور هنا طالبين الفرونسي انترميديير افونسي انترميديير، دونك ماشي شي فرونسي نيت، يلا في اللغه فاش طالبين افونسي، وفي لونجلي ما طالبين والو. ها هو لا ريمونيراسيون شحال في الساعه. وبيان سور هنا غنكليكي على بوستولي، تخرج لي واحد لا بتيت فونيتر. هاد لا فونيتر كيكون فيها لو نون و بلاصه فين ندير لا ليتر دو موتيفاسيون. بيان سور لا ليتر دو موتيفاسيون واش ديك اللي درت في الاول الا بغيت نبدلها على حسب هاد البوست تكون سبيسيفيك لهاد البوست كنموديفيها. هنا اسكو جاكسبت كو مون امبلويور يجي لو نون ديالي، غندير وي. من بعد نكليكي على اونجستري ولا بوستولي وغنكون بوستوليت، وكندير نفس العمليه بالنسبه لتوت لي زوفر، وان شاء الله يجيب الله الخير. وحنا كنكونوا سالينا البوستولاسيون بور لي زوفر. هنا في المنيو كونديداتور باش نشوفوا لو ستاتيو ديال لي كونديداتور، واش تقبلات واش تغوفوزات، اشنو هو لو ستاتيو. غندخلوا باش نوريكم على شنو كنهضر. انا هنا بوستوليت بور 3 زوفر، دونك هما لي 3 زوفر كلاس بوستوليت وكاملهم اون كور دو تريتمون، اون تريتمون اون تريتمون اون تريتمون. بيان سور هنا كتشوفوا واش اون تريتمون، واش بريسيليكسيون ريفوزي، واش انولي، واش كانديدا ريفوزي، واش rencontre demandée، واش rencontre confirmée، واش convoqué. بيان سور هادو ستاتيو مع الوقت راه غتبقاو تفيريفيو من دابا لاكتوبر. غالبا ما غيبداو لو تريتمون تيسالي لو ديرنيي ديلي دانسكريبسيون. كنتمنى انه الشرح يعجبكم وما تفلتوش هاد الفرصه، راه فرصه لا تعوض، خصوصا انه لي زوفر كتار بزاف، وخاصه بلي ماروكان ولي تونيزيان، يعني الناس الاخرين ما غاديش يستافدوا. دونك واحد هذه راه فرصه كبيره بزاف الناس اللي بغاو يمشيو للكيبيك. كنتمنى انه الفيديو تعجبكم، ما تبخلوش عليا باللايك او لا ديسلايك اللي ما عجبتكمش، واللي مازال ما تابوناش في لاشين يتابونا، وان شاء الله غيوصلكم دائما جديد، وحظ جميع للجميع، حظ موفق للجميع.